حبيبي انت. يلا بنحكي بعدين حبيبي. يا اهلا يا اهلا وسهلا. اهلا ابو فسخه، شو اخبارك؟ حبيبي تمام الحمد لله. شو خبروني عاملين مسابقه بطاوله الزهر عندكم بمطعم دويك؟ مزبوط، انظف واطيب مطعم مش بوجهك. حبيبي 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 انت. وانت بتعرف تلعب طاوله زهر؟ شو بتحكي انت؟ شو ما حدا سمع لي؟ انا شامبيون بطاوله الزهر، شامبيون. عن جد شو عم تحكي انت؟ اسئله بلا طعمه. مضيع شيء ابو فشخه؟ ابو فشخه مضيع شيء؟ وين هن؟ شو هن؟ طاولات الزهر هودي كلهم بني. وليه شو عم تحكي انت؟